إذن السلام عليكم أصدقائي. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غنشوف معكم التتمة ديال هاد لي زيكزارسيس. إذن درت هاد السؤال، هاد الكيستيون هادي ديال لي بروفيل نون، ودرت معكم هذا ما غنشوف معكم هاد الكالكول لي كونترول دو فوليوم دو تيراسمون باغ ميثود دوبو. إذن هادي نسيت ما سبقتهاش هي الأولى، حيتاش يعني تعطلت عليكم في المده ديال اني نصايب لكم لي بروفيل، يعني نكمل على التتمه ديال لي زيكزارسيس نظرا لبعض الظروف اللي فوق من يعني الطاقه ديالي. يعني نشتم نشوفوا كيفاش نديروا الكالكول. لان اش نطلب مني باغ ميثود دوبو. مزيان، حنا كنا ديجا شفنا الكور، يعني كيف ما شرحت لكم. عندي دو ميثود، اما كندير فوليوم تساوي لي السيرفاس مضروبه في فلاش موين اش موين. اش موين اشنا هي؟ اشنو كنا قلنا على اش موين؟ هو لا سوم ديال لي هوتور، هما هاد لي سوم ديال لاج تيغاسمون. ها هو فين كنا ديجا درنا يعني لا سوم اللي هي 36.93. قلنا ديفيزي على اش؟ على النومبر ديال هاد لي بوين. انا عندي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اذا وهي هادي يعني النومبر ديال لي بيكي. نجيب كالكولاتريس، عندي 36.93 ديفيزي بار 16 عطاني جوج. اذا انا غناخد القيمه كامله 2.308 125. مزيان، بقات لي السيرفاس. كيفاش غنعرفها السيرفاس؟ الشكل بالنسبه لا فيغور اللي عندنا ديال بحال ما هاد الشكل هذا. ما عرفتش وريته لكم في الاول ولا لا. عندي بروفيل الاول، الثاني، الثالث، عندي الرابع. عندي 1 2 ثم 3. هنا عندي 8، هنا عندي 8، هنا عندي 9. الديستونس من هنا لهنا 9، من هنا لهنا 8، ومن هنا لهنا 8. وهنا عندي ستابل 10 10 10. مزيان، يعني اش غادي ندير هنا؟ الا جمعت هادوك عطيني 30، وهنا الا جمعت هادوك عطيني 25. اذا السيرفاس هي الطول في العرض، هي 25 مضروبه في 30. مزيان، عندي 25 في 30 مثلا كتعطيني 750 متر مربع. يعني الا بغيت الفوليوم راه ساهل دابا، يعني نحسب هو السيرفاس ديال نعوض السيرفاس هنا ب 750 ونعوض اش موين اللي هي 2.308 125، وهنا لقيت الفوليوم ديالي. اذا 750 فوا 2.38125 عندي 17.31 17.31.094. اذا عندي هنا 7 غنماجوري 3 هنا متر مربع. وإلا شفنا يعني الا كالكولينا بهاد لي دو ميثود اللي كالكوليتو بالديبو وهادي ديال لي زونطخ بروفيل ولا الكوشي، غتكون واحد بتيت ديفيرونس بيناتهم. يعني ما غاديش تكون اكزاكت بالضبط، ولكن كتكون واحد لا ديفيرونس قليله. اذا هذه الحاله الا بغيت نكونترولي قلنا بور لو كونترول، يعني نكونترولي هادشي ديال واش صحيح ولا لا. عندي قاعده اخرى اللي كتقول لي الفوليوم توتال اش تيساوي ليا هو السيرفاس مضروبه فاياش لا سوم ديال لي زالتيتود دي بيكي، عقل مزيان، ديال تيران ناتوريل ديفيزي باغ نومبر دو بيكي. هادشي راه كنا ديجا شرحناه. كنسد البارونتيز عاد كندير ناقص الكوت ديال بروجي. الكوت بروجي ولا تلقاوها كوت دو فون دو فوي، وكدير بارونتيز. واخا حنا نعوضو هاد السيرفاس ديجا لقيناها، هي اللي حسبنا هنايا 750. ندير قوس كبير عاد قوس صغير هنايا، عاد ندير ناقص كوت بروجي عاد نسد القوس الكبير. مزيان، بالنسبه لا سوم دي زالتيتود دو بيكي ها هما لا سوم. هادي ما كنحسبهاش حيت هادي ديال ستاسيون، كنحسب هادو شحال كنلقى. اذا هادي اللي قلنا ما كنحسبهاش، هادي البديه هادي ديال ريفيرونس. عندي هنايا في لا سوم 2152.13 2152.13. لا سوم ديال ولا النومبر ديال لي بيكي راه عندي 16. كود بروجي هو 132.2. ونجي نشوف هادشي شحال كيعطيني في الكالكولاتريس. اذا عندي 750 مضروبه نفتح جوج الاقواس، عندي 2152.13 ديفيزي بار 16
تسدد القوس ناقص 132.2. عاد نسد القوس الكبير كتعطيني 17.31,094. لأن متر كيوب. إذا هذا هو الفوليوم توتال. إلا عطيتو البال بحال هذا غير كنكونطرولي بهاد القاعدة هادي واش هادشي درت هنا صحيح مزيان. نشوفو إلا جينا هنا. إذا في الفيديو اللي فات كنت شفت معكم ديال إذا شفنا ديال لي زونتخو بروفيل. إذا دابا غنكالكولي معكم بديال لي بروفيل ولا نشوف معكم الميثود اللي كنا ديجا درناها كان هي هذه. نوريها لكم في الفيديوهات اللي فاتوا. عندي موين ديزير او لا ميثود دي بروفيل اولون. عندي في البروفيل اولون اش كندير في الفوليوم كندير السيرفاس ديال البروفيل الاول زائد السيرفاس ديال البروفيل الثاني ديفيزي بار 2 نضربها في الديستانس. مزيان. حنا كنا شفنا ديجا يعني لي سيرفاس اللي كنا حصلنا عليهم. نشوف الورقه فاش كتبتهم. لي سيرفاس اللي هما هادو ديال لي بروفيل. ها عندي السيرفاس ديال البروفيل الاول السيرفاس ديال البروفيل الثاني وديال الثالث وديال الرابع. يكفي ان نطبق دابا قاعده نقلب ديالنا موين ديزير. عقلتي شحال كنخرج لينا؟ خرجت لينا بلي زونتر بروفيل 77.8. خصني نلقى نفس الشكل بهذه ديال الموين ديزير حيت هي غير موين ديال الكونترول غير كنكونترولي بهذاك الشيء اللي درتي. مزيان. لان اشنو كندير عندي القاعده اش كتقول لي الفوليوم الاول اش تيساوي هو السيرفاس ديال البروفيل الاول زائد السيرفاس ديال البروفيل الثاني ديفيزي بار 2 فوا ديستانس. علاش تنقولوا موين ديزير او هنا بروفيل موين ديزير حيت كنشد هاد السيرفاس الاولى والثاني كنقسمها على جوج باش تعطيني الموين ديالها. مزيان. السيرفاس ديال البروفيل الاول هي 70.15 كنزيد عليها السيرفاس ديال البروفيل الثاني اللي هي 76.9 كنديفيزيها سور 2 ونضرب في الديستانس. هاد الديستانس منين غنجيبها؟ من هنا هي هادي الديستانس ما بين هاد البروفيل والبروفيل الثاني هي 8. وعاوتاني الديستانس ما بين البروفيل الثاني والثالث 8. البروفيل الثالث والرابع 9. اذا داكشي اللي غنطبق دابا انا هنا غنضرب في الديستانس ما بين البروفيل الاول والثاني اللي هي 8. اذا عندي 70.15 زائد 76.9 ديفيزي بار 2 ونضرب في 8 يعطيني 588.2. مزيان. هذا بالنسبه للفوليوم الاول. الفوليوم الثاني نفس القاعده عندي السيرفاس ديال البروفيل لون الثاني زائد السيرفاس ديال البروفيل لون الثالث على جوج نضربها في الديستانس اللي بيناتهم. ندير التطبيق العددي. السيرفاس ديال البروفيل الثاني هي هذه اللي عندي هنايا هي 76.9 زائد ديال الثالث 72.45 على جوج في الديستانس اللي بيناتهم. نجيو نشوفو الديستانس اللي بيناتهم. إذن اشنو قلنا ما بين الثاني والثالث هي 8 نيتي. إذن غنضرب في 8. إذن عندي 76.9 زائد 72.45 ديفيزي بار 2 نضربها في 8 يعطيني 597.4. دابا اش بقى ليا؟ الفوليوم الثالث. الفوليوم الثالث ما بين اش واش؟ ما بين الثالث والرابع. السيرفاس ديال البروفيل لون 3 زائد السيرفاس ديال البروفيل لون 4 على جوج ونضرب في الديستانس. نجي عاوتاني نعوض. البروفيل لون الثالث شحال كان عندي فيه؟ 72.45. ها هي عندي هنا 72.45 زائد سيرفاس ديال البروفيل لون الرابع 59.15 ديفيزي بار 2 فوا لا ديستانس بيناتهم. لأن هذا البروفيل الأول الثاني ما بين الثاني والثالث ما بين الثالث والرابع شحال عندي؟ عندي 9. إذا هنا غنضرب في 9 تتساوي. إذا عندي هنايا 72.45 زائد 59.15 ديفيزي بار 2 نضربها في 9 عندي 592.2.
اذا دابا اش غادي ندير؟ غندير الفوليوم توتال. اش كيساوي لي الفوليوم الاول زائد الفوليوم الثاني زائد الفوليوم الثالث. الفوليوم الاول عندي فيه 588.2 زائد الفوليوم الثاني 597.4 زائد الفوليوم الثالث 592.2. ديال الفوليوم توتال اش كيساوي ليا؟ يعني عندي 588.2 زائد 597.4 زائد 592.2 عطاني 77.8 متر مكعب. نشوفو داكشي اللي كنا كالكولينا في الحصه اللي فاتت ولا في الفيديو اللي فات. اذا بلي زونتخ بروفيل بمعنى استعملت هنا ديستونس 0 زائد ديستونس 1 سور 2 فوا السيرفاس ديال البروفيل الاول. هنا العكس، استعملت المويان ديزير وحصلت على نفس الريزلطه. غير هو فين تيكون عندي الديفيرونس، تيكون شويه ديال الديفيرونس ما بين الميثود ديال الكوشي وما بين الميثود ديال دوبو. لانه المهم فاش ندير الكونترول نلقى بحال في هذوك لي ميثود. بالنسبه ديال الكوشي درنا مويان ديزير ودرنا لي زونتخ بروفيل، ياك لقينا بحال مزيان. بالنسبه للاخرى ديال ديبو درنا فيها الميثود، درنا فيها هذه ديال الفوليوم تساوي السيرفاس في اش مويان وكونترولينا بالاخرى ديال الفوليوم توتال كتساوي السيرفاس مضروبه يعني في لاصوم ديال لي زالتيتود ديال البيكي ديال التيران على النومبر ديال لي بيكي وكنقسم نو كوت بروجي لقينا ميم ريزلطه. اذا هنا نكونوا سالينا الفيديو وبالاخص يعني في هذا البارتي ديال البلان كوتي ولا التيراسمون. نتلاقاو في الفيديوهات الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم.